Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعين هبلي دهن دويلكم دهن حريركم هم العالم ذلكم سمعتنا سلام نأخذكم يخون زي مايكروفون ميدياين مايكروفون ميديا عدش زغنكم كعمن قاعد احنا مزاخم النوالنا ناي كل شيء عمد مزدي ناي زويت سبنا أكال كوينكم كتقصلوا سبسكرايب زي قولكم سبسكرايب قولوا لايك شير غيركم نخج مروا بخبرنا عندكم سمعتنا بعركز زي قبلنا سمعت أبتقرأ انت عايز كاير زليلكم بزحت ناي ساعات في اللي كعم سلدلو زي أمريكان كمول عالم تدولوا لنا تفلالي ناي ساعات في اللي سلدلو يز مثلني ملء ليتي نادولكم من نصحفكم من بزح نجر يبصيحنا تعيز كاير زلو من قد تعصيب بهاللو عقرقراتي في الترر اللي بهاللو من يزع عقرقر زل علو زلو من قست دي باللانيات سراويت انت عايز قبر زلو زي حاتتكم من أونة المزرب زي تحتت انت نقصرين بر زي حاتتكم انا قصير كان مدام زخبت كوين يزلو احنا ون ليتن كتر ندول لنا تاي نايم مانديو تاي خم يو نولينا كم تنسخاتكم ونوانا تدولوا لكم احنا ون ابز تفلالي ميديا مونيتور سلن نقبر تاي زكايد زلو تاي الحق نقر نتايلو حاسة نقر ولا تحاسة نكهات لينا هاي ماني انتهي نولي حسوا له سألا أخا أبتغاها غير كأخت سألا هزو تقرأي ناي بقول لي سألني إني يهالو ما يهالو من أونس نمزرع من ما يمثلن سألا هزو تقرأي جن انتهي يحسب له انتهي كي يقبر له انتهي كتلاقي خو يفتسم له زقول لي نكتاتلينا نسخاتكم ترى سيكونكم مالتي جن كل تو نسخاتكم تحتنا جن ملسن فولتينا مالتي كونن تحطكم حزنا عمنا فتم ملسي هلو ميزو نولو مينا ندول تعيز نجر زي كم زي بحال كم زي مسألة سئلني كم زي مسألة أبز قلبوتا تعاصير اللي بحال بزح سراويت قلبت إلو تبنجو حزو صيب بحال نايم مانديو حق ديو إنها عمنا حتت ملسي نركب نابخاتكم كعمة تزرخوا من أي حزنان ملسة مالتي سلازي تنقرات سي أقلل أبلنا قرئ لنا أقدي ما خلوز خئن زيو أقلل أبلنا نرأيو عقرقرات النهديو هو النهو دحروق بزح نقر كوي في التريو أب تقرأي تراح يكونن يوم تقرأي سرعات زلو واصل تقوند بونات يدلوكم بسرعات زلو مبر زخل لي أب تقرأي زي تقاد لي لن والتادرة وتعليم كل دارقا وسيد يقتلوا وتخلوا فتني عسر شوعات تعمد كخون يغيل بدحريو ناي إتي إرترا ترونات كتلوا وتخلوا هزغ عمى حزب خم حزب زميت سلاد نمرات زتعاتقن تنأسا عمل نايم ميليتري ترينينج زي جبريل جن بسلام ريلاتيفلي نتريون تلنا بسلام يزنبر زلت حزبنا كالي بوتان تسخون نسو بنسو بلع نمتى أمتم ديكتاتورات نمتى أمتم حماقات مرحتي دحرو وق إنا فطر زخدو مغنياتهم وق تطون تيلو تهزبي انت عايز خون حتى إذا متسق مبار أنا تقاري لإيه أزي سريح إيه أزي غير إيه أزي كعامي قبقن إيو عبا بيبوتو تحابي أمزنور زي رخولو دابو سوئنا إيه تمرتبيت تعاصين إيو ندادي يركبن زلوخو مدحاني تيركبن زلوخو آمس اللي غرب اللي سلازبل اتم حماقات مرحتو كل شع وق إنا فطورو طورنت إنا فطورو زحادرو بزيت وق قمت أسلو زي يقول إيو حدث جنرال اللو نادوول كوزا زاربو كل شع زبلني أب تقرأي كلهم توم جفنز فتصمو جنرالاتهم يخون مراحتهم يخون تقاومتهم يخون يتعقرقر تطوك ولا يدليون مبر بقليلو أب تقرأي سلام كفتر زخللو خل انت اللي تقرأي سرعات خبر حزب إزلوا إزاي تقور انت الكايو الشي لازم نرح حزب إزلوا بس أنا سرعاتي زخيد جن يتعقرقر ولا نافتهم زخدو نافتهم تقمي تموت هزينا عملنات يلني زي قلص بقلص أخزار واسل زلني ناب جنرال تادس بيرو هون ناولون تخدون تلو جنرال تادس إيدي يقولون مالتي يكونن يلني سمعهم تعقر قرسي وعلى بعلو جنرال تادسون كفتر غيرو خون يخيليو غيرو أينا لن يكون زي جنرال زارون له ولا بعلون غيرو خون يو إيد جنرال تادس خلو يخيليو تعقر نمنتاي عقرقر يفتر له نخبحال أرست مغير يوم زقوروه
هذا زبلكم زلخو سي جنرال تادس يخم زي عقرقر زفطرو زلو ناولكم ما يكونكن نصارقان بروحو قيد كوينم بزح زغبرو ነገር አለው بتعم بزح زغبرو ነገር አለው ሓደ ግን ዓብይ ነገር ናፍት ዋና ዝርዝሩ ቀድሚ ምእታዋይ ሓደ ዓብይ ነገር ትፈልጥዎ ዘለኩም ብጣዕሚ ውሑዳት እዮም ተም ሰላማዊ ሰልፍ ዝገብሩ ዘለው 5-6 ሰባት እዮም ዋዒሎም ዝዛረቡ ተስዋምዒጎም እንተስናይማን ተበሳጭዮም እንተዝኾነ ነገር ኮይኖም 5-6 ሰባት ይለዓሉ ብዙሕ ስራሕ ዝፈትሐ ዓመጠጠው ኢሎም በየጎደኑ ዝውዕል ስለ ዘሎ ይኽተሎም እንታይ ከም ዝገብሩ ዘለዎም ኣይፈልጥን ስቑኢሉ ግን ይኽተሎም ንምንታይ ንኡ ግዜ መቕተሊ እዩ ስራሕ እንድሕርፈት ኮይንካ ምንም ነገር ዘይብልካ እንተ ኮይንካ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ትዚብለና ሓደ ሰላማዊ ሰልፊ ግዛዕ እያ ተገይሩ እንትበሃል እንተሎ ስትሰብ ስቑኢሉ ግር እናበልና ተኸተሎም ይውዕል ምክንያቱም ስቑኢሉ ናኡ ግዜ መሕለፊ እዩ ኣብ ትግራይ እውን ከምኡ እዩ ዝካየድ ዘሎ እንጻርቃን ዓብይ ሸርሒ ሰሪሖም ብዙሕ ነገር ተዛሪቦም እዮም ዋዒሎም ተዛሪቦም ልኾላ እዮም ዕግርግር ፍጠሩ ኣብ ከተማታት ኣብ ገጠርም ኣብ ኩሉ ነገር ዕጻጽውዎ ናታትኩም ይቱ ወረዳ ናታትኩም ይቱ ከተማ ናታትኩም ይቱ መሬት ንስኻትኩም ድሕርተልዕልኩም መንግስቲ እዚ ምንም ዝገብሮ ነገር የለን ኢሎም ተዛሪቦም እዮም ስለዚ ትዝካየድ ዘሎሲ ካብ ኩሉ ኣንፈት ክኸውን ይኽእል እዩ ካብ ገበን ነፃ ዝኾነ ጥራሕ እዩ ሰላም እንተዝመጽእ ኣብ ትግራይ ዝብል እምበር ኣብ ትግራይ ኣብ ውግእ ስለ ዝነበረ ዝሰረቐሎ ዝቐተለሎ ዝደፈረሎ ሕማቕ ነገር ዝሰርሐሎ ክሰርሖ ዝግብኦ ከዓም ዘይሰርሕ ሰብ ስልጣን ኣለዉ ኣብ ርሑቆም ኣብ ቀረባም ንሳቶም ዝፈጥርዎ እዩ ዝነገር እዙይ ስቑኢልካ እቶም ተጋደልቲ ብድግ ኢሎም ዝመፁ ወይ ስቑኢልካ ደመወዝ ሃውና ኢሎም ዕግርግር ዝፈጥሩ ገለመለ ኢልኩም ከይተሓስብዎ ኩሎም ኢድ ክህልዎም ይኽእል እዩ እገለ ኢዱ ንጹህ እዩ ካብዙ ዝበሃል ንሕና ንፈልጦ ነገር የለን ኢሉ ነቲ ጀነራል ኣብ ትግራይ ደው ኢሉ ዘዛረብዎ ንፈልጦውን ንጥርጥሮም እውን እኒሄው እዚ ዝዛረበካ እንተለኹሲ እገለስ ካብ ደሙ ንጹህ እዩ ኢድ እገለ የብሉን ዕግርግር ዝፍጠር ኣሎ ዕግርግር ፈጢሮም ንእገለ ከጥቅዑ ተኸኣሉኸ እንተቐተልዎ ኸ እንተኣሰርዎ ኸ ገለመለ ዝበሃል ነገር የለን ባዕሉ እንተኾነ ከትዘግብሮ ዘሎ እንታይ ትፈልጦ ነገር እኒሄካ ኢሉኒ ስለዚ እዙይ ዘሎ ሰብ ትግራይ ሰማዕተይ ግን ዓብይ ነጥቢ ክትፈልጥዎ ዘለኩም ግን እቲ ዝግበር ዘሎ ሰልፊ ስኡልካቶም ጸላእተና ወዮ ናይ ትግራይ ሕማቕ ነገር ክውረስ ዝደልይዎ ብዓሰርተታት ሸሓት ዝቁፀሩ ሶሻል ሚድያ ዘዕለቕልዎ ዘለዉ እናተቐባበሉ ዘይፈልጥ ከዓመ ናይ ማን መሲልዎ ዘንቦ ከምቲ ንስኻትኩም ኩልኹም እዙይ ከንተ ፎቶግራፍ ተለጢፈሎ እዙይ ተገይረሎ ፎቶግራፋት ሓደ ዝጸንሐ ፎቶግራፋት ኣሎ ዝጸንሐ ቪድዮ ክሊፓት ኣሎ ቆሪጾም ዘውፅዎ ንሱ እናለጠፍካ ናይ ህዝና ምሰልካ እዩ هذا جنت هزكايد زلوا أبى سنقطعت مال تغيير نيرو كوي أو مقالة عامة تغيير زنبرة نيرو نقرأت جن أقول صروشت النعتو يوم زلوا هذا منهم زدنا جز أنا قريه ولن جن أور حق كوينهم جن زيز دلين يهو نزين ورلنا معراب تقرأ هزبنا يملسيلنا هين الزارب تاي قورنا له أرستي غيرنا له نصار كان نعبي أحمد تلقيهم بعبي أحمد اللي هو من نصار كان تاي قورلو 5-6 سبات انتس حد شيح انتس 10 شيح انتس 10 شيح ناتهم نتم وعوعيلم كتحاور يقول اليوم زولوهم تقادلتي هيوم تاي قورلو أرستي غيرلو تماذا بلا حزبنا يملسنا مربوط مبال تطويل النيو عبي أحمد كعملية كتر نصار حلا ذلو عبزاتك امتي سراوي تقراي نام معراب تقرا كي أطو عبي سرحي تسرحو ذلو بدو تقراي غيرهم مخاهن نانقساقسو تاي قورلو بقى دو تقراي يخوري لهم طرنت كخفتي يخبها لك أو تنشنا أو نخخ التنشنا معراب تقراي قديف كان دو تقراي نخخيد مخنيات مبدو تقراي يمصون كم زي يمصو فلوتو بيصلمتي غيركا بدبارق غيركا بغندر غيركا ناب صلمتي زغبر منقسقاسات زغبر زخل ليسي شرحي نايتهم صلاتيو نمنتاي اتن ساليتك الشعز اكبافت زحلفه نايله مخلته معلتي ابيلنا انتايلناكم تن ساليتك الشعز اكبا بكل انفت عغرغر يفطر مصيوم كمتان حنا زغبرنا يا خمتان ساتهم زغوروا معناتيو مصيوم تن اخلنا تن زرعناين ساليتم يكون كسايم يكون مصيوم كيورون
بتين نسمدهم بأركس جزء واسولو متم إنفسترات تبيلهم إن دمك زودو أشيت دملو تنايم محادر نايم حارة نايم عرب تجري تلقيهم نابد سبا خيدهم نسلست 4 معلت 5 صنحو أو خيدون هالو دمك زودو عن دوم تعزبله بقى تمزابل تخملو سلوهم سفرتي ولهم كعامة سفرتي زقرمي ونتن مزرع الناس يزل سمعتي عبي نجر زدنجز سنبت نجر بزحسي يلن عرب تجري كوني لم تمسأل أتناجن كمزي نخن الزارة نخن تشنق نخن فرح يجورنا له بليونات الناس بيئي يدل له كاب تجارون كان فرق بليون كويم أجد ديدم كاب نجادو سيوم نمي ميدياتات من نجر زي بلن تنقاش دك تنقاش ميدياتات هذين السن ساعتهم تناقيرهم قال لي أم في التلفزيون مون كل لما يفلتون تناقيرهم بقى كلهم حاون حسرن كوينهم كمزي يلوخ باندات تكون تلها بقى زخونه نجر ناشتت كأحد الأخوان إلين ديو بعلى عبي أحمد كم يزقبر زلوا جن هزمنا ترجع وهزمنا ترجعوا من نجر مع أي مسن كوانا اللي زخونه من نجر يلني لما نايم تدوي للزارو كو جنرال كم إلين ديو عبي سبي يسمو خصو عسل ذي اللخوي زين نقولكم بعرك سمعتين هزوزي أهلني زرزر كعطو سل ذي اللخوي سمعتي زرزر زيون كم زيون قلم لون مبالسي زجاد ديو نسخ عملنا مزازون نبلو نقرصو زي هو النجر نمجبار سلازخونه ترجعوا أخبركم يمسيه ده حرجن حدا قاشان لنا حدا تقعد علي نسوس دويلنا حنا زار وينات زله وانا كنت كله بزرزك نزار ولينا ده حارت صبينا نهزوزي أهل النحش عاد غسل جزي سلام ده حنو على ده حنقدروا تشاو